روحي يا اختي، الله يرزقك بالسكنة، الله يعطيك الدار اللي تحلمي بيها، الله يفرجها عليك من بابه الواسع. ان شاء الله تتهني من الكرا، وان شاء الله تتهني من الغبينه، وان شاء الله يا رب يعطيك الدويره قبر الدنيا اللي تتهني فيها وتفرحي بيها وتعمريها على ذوقك وتعيشي احلى عيشه انتي ووليداتك. قولي امين، قولي امين يا رب، لعلها ساعة استجابة. اللهم امين يا رب العالمين. البنات ربي يفرجها عليكم. السلام عليكم، اهلا بكم، كي راكم حبيباتي؟ نتمنى كاع تكونوا لاباس وبخير وفي صحة جيدة. صلوا على النبي حبيباتي الغاليات. اول حاجة بدو معايا بهذاك ال j'aime، واليوم جيت نشارك معاكم فيديو خاص حبيباتي، فيديو الشباب، وراني فرحانة وبغيت نشارك معاكم الفرحة تاعي ونديكم ديروا دويره بعد ما طيبت القهوة تاعي وشربتها واستمتعت بها. ديكم معايا ديروا جولة وتشوفوا وراني واصله في تطورات البناء تاع سكنتي. قولوا بسم الله يا البنات، قولوا بسم الله، والله يرزقكم السكينة يا اختي. لا بغا غير F2، لا بغا غير نص متر، المهم تتهني، المهم تعيشي وحدك، المهم تستمتعي وتعوضي يا اختي كاع ديك الغبينه اللي غبنتيها. وراني حاسه بيك، راني عارفه يا اختي شفوتي وانا فوت كيفك ولا اكثر. خلي البير بغطاه، على بالي لو كان نبدا نحكي ننسو كاع الموضوع وننسو البني وننسو باللي ربي كبير وربي سبحانه يفرجها يفرجها مهما طال الامر. بسم الله. شوفوا البنات هنايا صاي الحمد لله يا ربي قدرت نقسم الديار بعد عناء طويل. قسمت هنايا صاي، جبنا ال maçon خدم لنا خدمة شابه الله يبارك. هنايا شوفوا هذا ال hall الصغير خلاه ودار لنا تاقه en face لل hall، en même temps دخل لنا الضوء تكون الاضاءة شابه. هنايا البنات هذه الغرفة الاولى، هذه première chambre، شوفوا الله يبارك تاني درت لها تاقه كبيرة parce que انا نبغي الاضاءة البنات. وعندكم البنات راهي مدخله الضوء الله يبارك وما مسمش تدخل من تما وكاع. هنايا كنا نخدموا انا والزوج شيلات، ما نكذبش عليكم يد بيد نعاون فيه. هالشكاير كاع والله العظيم لفاتو على ظهره، سينا باش نقيسوهم من الفوق زعما directement في هذيك التراكتور اللي ترفد الجلاخ اعزكم الله هذا الكاسي، بصح ما قدرناش parce que حطها لنا مولاها بعيدة. شادر قاعد يهود فيها في الدروج، حوسنا على الخدامة ما لقيناش كاع، هكا كاينه واحد يخدم ما على باليش. المهم الحمد لله شيلات. هنايا تاني في التهويده تاع الدروج البنات راني دايرة تاقه شوفوا كبيرة علامة البنات تطلع على برا هيا. وهنا شيرات جا اللي يخدم الضو الحمد لله. تاني بدينا نديرو l'installation تاع الضو، علاش؟ باش نبدو نحرشو البنات، باش نبدو نفينو. شوفوا شيرات كاينه حاجة انا والله ما على بالي، بعد ما كملنا هذاك ال électricien صوالح تاع الضو، هاد الصوالح من les prises وكلشي، درنا هذه l'installation في الارض. بصح انايا قلت له لو كان دارها لنا الفوق، شوفوا البنات كي شغل لو كان دار لنا l'installation مع الحيطان احسن، ولا لا شيرات عندكم كي شغل مشاها لنا مع الارض كاع تحت الارض صافي، تجي فوقها هذيك كيما قال يسموها la chape، ويجي فوقها dalle de sol. ما على بالي شيرات est-ce que هذه خدمة مليحة ولا لا، اللي عندها كاش تجربه تقولي على l'installation تاع الضو اللي تتمشى تحت الارض est-ce que خير من هذيك تاع الحيط. هذه هي الشيرات هنايا كاع بلاصينا les prises، وهذه الفوقه مازالت تحت ال douche وال sanitaire اعزكم الله، وتانيك ال hall التحتاني والكوزينه وكلشي هذوك مازال الشيرات. صافي بدينا بالفوقه، قلت له اش نديرو نفينو الجهة الفوقانيه، كي نكملوا معاها الشيرات ندير dalle de sol وكاع نخرج لتحت. هذه هي الجولة حبيباتي، وغادي نزيد نشارك معاكم تطورات واحدة اخرى. الله غالب الوقت تاع الفيديو قصير وما يقدنيش، وان شاء الله رانا في رحبه خطوة بخطوة. هنا الشيرات جيت نشارك معاكم الفطور تاعنا، درت العدس اكيد حاجة بسيطة خفيفة ظريفة. هذه رميتها على الصباح البنات، درت قهوتي طيب منا ورحت directement ندير الفطور. شكون البنات العدس تاني هي تحكه كيما انا البنات، نخليه كيما هكا الصفر، لازم نقلع على كاع هذوك الجلوف. لا خاطر البنات هذوك الجلوف ما راهمش ملاح، l'estomac يضرونا وكاع. انا البنات كنت ريتي نشري هذاك العدس الصغير، هذاك الرقيق يجي شباب وبنين، بصح شوالا كي يكون هذاك الكبير لازم البنات نحكه ونكله على هذوك الجلوف كيما داروا. المهم الشيرات ها راه وين العدس تاعنا طاب مع شوية زيتون حار، هادي وجدتها باش يديها للخدام وسربيت للغراوين، ومن بعد كينا حطيت روحي انايا مع الزوج، زدت معها شوية سلطة. وهذه هي الشيرات، هذا هو الموجود. المهم نتمنى كاع الفيديو تاعي يكون عجبكم ونال اعجابكم، ويا ربي يرزقكم ما تتمنوا، ويا ربي ان شاء الله يفرج عليكم من بابه الواسع. حقنا للنهاية تاع la vidéo، ونقول لكم فضلا وليس امرا ما تبخلونيش غير بهذاك ال j'aime وتزهلكم الايام يا رب العالمين، وخلي لي التعليق تاعك حبيبتي، واللي اول مرة تشوف قناتي ما تبخلنيش بالاشتراك. والسلام.